السلام عليكم. اليوم في هذه la vidéo غادي نشوفوا معكم la consolidation. D'accord. Alors c'est un outil parmi les outils اللي عندنا في l'Excel. Alors consolider sert à consolider les données de plusieurs feuilles dans une seule feuille. D'accord. Alors ناخذ l'exemple اللي عندنا. وهنا غادي ناخذ deux exercices. Alors soit يكونوا عندي هاد لي طابلو كلهم مجموعين dans une seule feuille. بحال هنا عندي مثلا لي فونت ديال جانفي ديال فيفري مارس افريل اكسيتيرا ديال هاد لي 9 موا. بغيت نجمعهم في طابلو هنايا يعطيني لو توتال ديال لي موا ديالي كاملين. داكوغ. الوغ غير بور سامبليفي لي شوز انا غندير هنا ندير هنا 1 ندير هنا 1 ندير هنا 1 نديرو 2 داكوغ. جوست غير بور افوار واش هاديك لو ريزولطا اللي عندي جوست ولا ماشي جوست. الوغ فيت اتونسيون ابروبو ديال هاد لي زارتيكل خاصهم يكونوا مكتوبين بنفس الترتيب. إلا عندي A B C D هما الأولين دونك A B C D. إلا عندي كلافي سوري امبريمونت دونك كلافي سوري امبريمونت بور توت لي طابل نفس الترتيب اللي خصو يكون عندي بور نفس لي طابل. دونك هو توجور غياخد لا سيلول الأولى غيجمعها مع لي سيلول الأولين لي بروميي سيلول. لا دوزيام سيلول غيجمعها مع لي دوزيام سيلول كاملين انسي دو سويت. داكوغ. الوغ بور كونسوليدي غادي نكليكي هنا فين غادي نبغي الريزولطا طلع ليا غنمشي لكونسوليدي. الوغ هنا تنختار لا فونكسيون. D'accord. Il a votre nombre moyen, etc. Mais en général, on utilise la fonction somme. Référence, on a sélectionné la première table. D'accord. Ajouter. On va sélectionner le deuxième. Ajouter. Le troisième. Voilà. Ajouter. Et ainsi de suite. On sélectionne toutes les tables qui ont ajouté en camion. D'accord. Alors je dois toujours vérifier sélectionnement واش عندي صحيح ولا لا. alors هذه جيفيت هاد لا ميثود الاولى يكون عندي toutes les tableaux مجموعين في la même feuille. c'est mieux à éviter. انا je préfère la deuxième اللي غادي كل feuille فيها الطابلو ديالها. d'accord. alors هنا تنقول ليه لين او ايكولون غوش. دونك لا لين غوش يبقى هو حيت هو ليتيكيت. لا لين او تتبقى هي داكوغ. هنا لي دوني سورس سافدير هاد لي دوني سورس الا موديفيت فيهم شي حاجه غادا تبقى لي لهاد الطابلو جديد اللي غيعطيني تتبقى هي فاكولتاتيف. هاد لي دوني سورس ندير لهم اوكي. فوالا. الوغ هنا عطاني فونت. هنا لي زارتيكل مسحها ليا با ديفو تيمسحها فريمون ما عرفتش علاش مي كاع لي فيرسيون ديال ليكسيل تيمسح ليا هاد لا سيلول اللي تكون عندي هنا كانت ارتيكل ولا كانت نون دي فوندور ولا اللي كانت تمسح. الوغ نشوفو هنا عندك 2 بلس 2 6 8 10 11 12 13. فوالا هادي هي الريزولطا اللي عندي هنا. دونك هادي هي كونسوليدي. إلا جمعنا مثلا هادو ديال الارتيكل A غيتجمعو غيكونو عندي هنا. داكوغ. الوغ غنشوفو dans un autre exemple كونسوليدي ديال إلا عندي مثلا plusieurs feuilles. d'accord. alors دابا انا هنا فهاد الارتيكل هذا فهاد ليكزامبل هذا غادي ناخدو مثلا حنا غير هاد الطابلو الاول ديال جانفي مع لو ميم طابلو ديال افريل مع نفس الطابلو ديال اكتوبر. سي ميو كو هاد لي طابل هادي مثلا ارتيكل بدات ليا من بي 4 سالت ليا في بي 8 وبدات ليا من سي 4 وسالت ليا في سي 8. سي ميو كاع لي طابلو كلهم لي طابل كاملين اللي عندي يكونوا عندي حتى هما عندهم لي ميم ديمونسيون ديال هاد لو بروميير طابل. الوغ هنا فين بغيت الريزولطا تكون غادي نكليكي فين بغيت الريزولطا. سي ميو في بي 2 نيت نفسها فين غادي يكون داكشي اليني. الوغ غادي نمشي لدوني غنمشي لكونسوليدي. داكوغ. جو في سوبريمي هادي خدمه كنت درتها من قبل. داكوغ. Alors on va cliquer sur référence, on va chercher la première feuille, on va sélectionner le premier tableau, ajouter. On va chercher le deuxième feuille, déjà le tableau est déjà sélectionné, on va dire les ajouter, on va confirmer.
غنمشي للكاتريام فيغ نلقى ديجا سيليكسيوني داك سميتو داك هذا ديالي كونفيرمي غنكوشي بلا راه بغيت هادو اوكي فوالا ها هو عطاني الريزلتا ديالي داكوغ. الوغ هنا جمع ليا لا سوم ديالهم باغ اكزومبل هادي عطاني 48000 اللي جمعناهم عندك هنا 16000 وهنا عندك 12000 هي 16 26 28000 وهنا بليس 20000 هي 48000 سي بون دونك هي ديك الريزلتا ديالنا. الوغ سيبوزون في هاد لو كا انا بغيت نجمع ديال هاد لي طابل بثلاثه ديال جونفي فيفري مارس عندي في شاك في عندي ثلاثه ديال لي طابلو بغيت نكونسوليديهم كاملين بتسعود في ان سول طابلو يجمع ليا جونفي وفيفري ومارس. بيان سور خاص هاد لي زارتيكل يكونوا محطوطين بنفس الترتيب كيف ما عندي في كاع لي طابلو. الوغ غنمشي فين بغيت الريزلتا تحط عندي بيان سور غادي نكليكي غادي نمشي لكونسوليدي داكوغ. الوغ سوبريميو هادشي هذا اللي ديجا درناه فوالا فوالا. غنمشي لا بروميير في غتسيليكسيوني لي زارتيكل اللي عندك اجوتي غنمشي لا دوزيام سيليكسيوني اجوتي غنمشي لا تروازيام سيليكسيوني اجوتي داكوغ. هو ديجا تيبقى مسيليكسيوني ليا فوالا لين هو لين دو هو اي كولون دو غوش باش يبقاو عندي هما نيت لي زيتيكيت ديال الطابلو اي فوالا داكوغ. غير هنا فهادي تعطيني ديك لارتيكل حطيتي لي بلاصيها ليا فوالا. هنا ها هو عطاني لو ريزلتا ديال لا سوم ديال لي 3 طابلو داكوغ. الا جمعنا مثلا هاد 16000 زدنا عليها 15400 زدنا عليها 450 اكسيتيرا وزدناها عليها هادو بثلاثه عاود جمعنا هادو بثلاثه وعاود جمعناها فوالا. الوغ غادي يعطيني لو ميم ريزلتا هنا داكوغ. الوغ هادشي هادي هي لا كونسوليداسيون لي 3 زيكزامبل اللي شفت معاكم. جيسبر بيان تكون واضحه. الا كاينين دي كيسيون تقدروا تقولهم ليا من بعد. Voilà, à très bientôt et au revoir.